عليكم. azul fellawen. ندير لكم حلوى الجافه، les demi-lunes بهذا الطابع، اللي يكونوا نص نص شوكولا نص كاوكاو ولا جنجلان كيما تحبوا. نبدا بالمقادير. هنا عندي هادي ما درت مارغرين 250 غرام تاع مارغرين مع نص كاس تاع سمن، درتهم في كاسرونه، خليتهم يذوبوا، من بعد خليتهم يبردوا، نحيت لهم الماء هذاك اللي كان فيهم، جا كيما هاك. شوفوا، ها عندي ثلاثة حبات بيض، عندي paquet la levure chimique، عندي la vanille، عندي هذيك l'extrait تاع القرص، عندي كاس تاع حلوة الترك، عندي جوج مغارف تاع جنجلان حمصتو هكذا، شوفوا حمصتو، عندي كاس تاع sucre glace، هذا نيسكافي، عندي شوية تاع نيسكافي، يجي الذوق روعه مع الجنجلان وحلوه الترك. جربوها، ردوا لي الخبر. نجمعوا المقادير، بعد نشوفوا كيفاش نديروا. دعيو تقبايليت سمحت يا يسما سعيغ دايني الكاس حلوة الترك، سعيغ سنة غنجاوين جنجلان ناخذ ثلاثة كنيت بغيض، سعيغ شوية نسكافيه، سعيغ l'arôme ني القرص، انا يديك النسكافيه يتك ديون الكول العليت مليح مليح، راني غاس la vanille، استخدم paquet la levure، 30 ملالين، الكاس sucre glace، ذايني الكاس والتعمير نتاع مليح، ذايني خدم 250 غرام المارغرين، راني غاس البير السمن، سفسيغ سفسيغ la margarine، راني غاس السمنيه سمرغ تاع boîte تجي فيه مي يقسمض كسغا سمنيا زيادة اللي تدو داك نوفكي راك ندم اللحن القاع boîte يفغي داك كاينه. voilà، جربت، ان شاء الله كنت تعجب la recette. اتي نجمع الفرينة ومن بعد نقول على la pâte. البنات، حليتها هكذا، قطعت بهذه القطعه، شوفوا هكذا، شوفوا مسلقت زمرت ستيه avec ça تشرا تشرا السنيوات تسوى تبغ la confiture تديكوراش شوكولا الكاوكاو. من بعد نقول تزرمت direct طبق تقديم. نروحو نكمل هكذا، نديرهم في السنيوات باش يطيبوا، نطيبهم، نديرهم جوج جوج ب la confiture، نديرهم بالشوكولا والكاوكاو، نديكوريهم، بعد نوليو تشوفوها في الطبق التقديم. هادو les lunes تاعي راهم واجدين ان شاء الله. هذاك المزيج تاع ال citron والقهوة مع الجنجلان، ذوق روعه. سيوهم، ان شاء الله يعجبكم. نقسم لكم وحده شوفوها، شوفوا كيفاش جاو، كيفاش جاو، هاو كيفاش يتفتوا، شوفوا. ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.